سلاف فواخرجي منزلة على صفحتها انه هي زعلانة على الجولان. يا عمري يا سلاف، يا عمري يا سلاف. سلاف، بتعرفي انه الجولان منباع على زمان حافظ ولا ما بتعرفي؟ سلاف، انت بتعرفي انه اللي اتم بيع الجولان هو بشار الاسد، اللي انت هيك مع اخوه ماهر الاسد اللي انت عم تطبلي لهم وزعلانة عليهم بالليل والنهار ولا لا؟ يعني يا سلاف، يعني اذا بدك تحكي احكي شيء كامل. ترى والله العظيم مو نحن اللي بعنا الجولان يا عمري، نحن عم نحاول قدر الامكان انه نحمي حدود ارضنا ونحمي حدود بلدنا، بس انت يلي طالعه بتدافع عن الانفصاليين والمطبلين والمزمرين، انت يلي واقفه مع قسد وانت يلي واقفه مع اليجري، انت ما وقفتي ولا يوم مع بلدك. تخيلي انه انت واقفه مع الفلول كمان، انتوا اللي عم تدعموا الانفصال مو نحن. نسيتي؟ نسيتي يا سلاف؟ ما كل السوريين بيعرفوا انه حافظ يلي باع الجولان، كل السوريين بيعرفوا انه بال 2019 هذا الكلام قالوا ترامب، يعني ما في شيء جديد. ليش ما انحمقتوا بال 2019؟ ليش ما انحمقتوا بال 2019 على هذا الكلام اللي انتم عم تحكوه هلا؟ ولا لانه هلا الحكومه هي حكومتنا يلي طلعت من الثوره السوريه وعم بتحاول انه تنظف زبالتكم وخيانتكم. الله يكون بعونك يا حكومه، الله يكون بعونك يا حكومه.